سوف نتحدث عن تخصص سنة أولى صيدلة وحدثها ودروسها. إذا نبدأ على بركة الله بالبروميي موديول اللي هو الموديول دو بيوستاتيستيك. في هذا الموديول غادي في الأس 1 تقراو على الإحصاء بصفة عامة، أما في الأس 2 غادي تقراو على الاحتمالات أو البروبابيليتي، وغادي تقراو على لي لوا دو برنولي، لوا بينوميال، لوا دو بواسون، تانيك لوا نورمال، ومن موراها غادي تقراو تانيك على لي زابروكسيماسيون. هاهما غادي تقراو على لي زابروكسيماسيون من البينوميال للبواسون، من البينوميال للنورمال، من البواسون للنورمال. هادو هما ثلاثة تاع لي زابروكسيماسيون. الحاجة التالية اللي غادي تقراوها، غادي تقراو على تيست دانديبوندونس دو كي 2. تيست دانديبوندونس دو كي 2 هذا واش غادي تقراو على بيوستاتيستيك. بالنسبة للبيوستاتيستيك تنجم تجي دي زيكزارسيس وتنجم تجي دي كو سي اس ولا دي كو سي ام على شكل دي زيكزارسيس. فوالا لو دوزيام موديول اللي غادي نهضروا عليه هو الموديول تاع البيولوجي فيجيتال. هو موديول تقراوه كاع العام، نفس الشيء بالنسبه للبيوستاتيستيك. لو بروميي كول اللي غادي تقراو عليه هو لاباراي فيجيتاتيف. لاباراي فيجيتاتيف غادي تقراو على كامل مكونات النبته، لا تيج، لي راسين، لا تيج، لا فوي، تقراو عليها بالتفصيل كل وحده وتفصلوها لروحها. من موراها غادي تقراو على لاباراي ريبرودكتور اللي هي غادي تقراو بالتفصيل على لا فلور الورده، que ça soit les sépales, les pétales, le gynécée ou l'androcée. كاع غادي تقراو عليهم وتفصلوا فيهم بيان. هو الجينيسي، هذا هو الديسان تاع الجينيسي، هذا لو ريسبتاكل. الريسبتاكل وهذا اللي عرفو كاع الجينيسي اللي وليتها لكم درك. هنايا من موراها مباشرة غادي تقراو على لي زانفلوريسونس، سادير كيفاش تتموضع الوردة في الساق. دي فوا الساق تكون رافده غير ورده وحده، دي فوا 3 وردات كيما هنا، دي فوا شعل من ورده. باغ اكزومبل كيما هادو هما لي زيكزامبل. من مورا لي زانفلوريسونس غادي تقراو على البالينولوجي. البالينولوجي هي عباره عن سيونس تهتم بليتود تاع لي غران دو بولين، تهتم بدراسه حبوب الطلع. هنايا غادي تقراو على تاني مكونات حبوب الطلع. فوالا مفيش بزاف هاد الاخر، هادي غادي تقراو عليها في الاس 1. هي دي فوا تجي دي كو سي اس على الميريستيم بريمير، تيسو كوندكتور بريمير، تيسو دو ريفيتمون بريمير، تيسو بارونشيماتو بريمير، تيسو دو سوتيان بريمير. من مورا على هدرت على لو ميريستيم سكوندير، هدرت على تيسو دو ريفيتمون سكوندير و تيسو كوندكتور سكوندير. رانا في الاس 2 تقراو على الهيستولوجي، وغادي تقراو تانيك على البيوشيمي. البيوشيمي تقراو على لي زالكالويد، تقراو على لي سابونوز. لو موديول غادي نهضروا على لو موديول دو بيولوجي سيلولير. برومييرمون غادي نهضروا على تقراو على ليليمون دو سيستيماتيك، تقراو على لي باكتيري، لي فيروس. من موراها تقراو على لا سيلول والممبران بلازميك تاعها باش تتكون، من بعد على النوايو تانيك باش تتكون، من بعد لي زورغانيك اللي كاينين في السيتوبلازم تقراو عليها افيك ديتاي. من موراها غادي تقراو على لو سينيال دو ترانسدكسيون. الاس 2 غادي تقراو على ليستولوجي، que ça soit tissu épithélial, tissu sanguin, tissu cartilagineux et tissu osseux. تقراو على tissu nerveux, tissu musculaire. هادو كاع افيك ديتاي. هنا كي تكملوا كاع لي تيسيو غادي تدخلوا لومبريولوجي. لومبريولوجي غادي تقراو على لومبريوجينيس، الغاميتوجينيس، تقراو على كيفاش تتشكل لي
لي سبرماتوزويد نضاف، كيفاش تتشكلي لي زوفول ستادير لوفوجينيز سبرماتوجينيز. فوالا هادو كاع غادي تقراوهم. وفي التالي هنايا غادي تقراو كيفاش تدخل السبرماتوزويد للوفول الداخل. بعديها بعد ما تصرى الفيكونداسيون غادي في الكور اللي موراه غادي تقراو على شهي التغيرات اللي تحدث لهذيك لوفول اللي تفيكوندات. يعني غادي نهضر على الديفيزيون سيلولار. ديفيزيون سيلولار سواء الميوز ولا الميتوز غادي تقراوها سو فورم تي بي وطيح في لي زو ام دي. بيولوجي فيجيتال لي او ام دي تاعها عباره عن كو سي ام، c'est-à-dire شوا ملتيبل، يعطيك كاستيون لي ريبونس تاعهم يكونوا شحال من ريبونس. من مور هاد الموديول غادي نوريكم دي ريزومي. لو كاتريام موديول اللي غادي نهضر عليه اللي هو الموديول تاع فرونسي ميديكال. هنا غادي تهضروا بزاف على لو تيرم على لي تيرم ميديكال. باغ اكزومبل كيما هنا كي تلقوا في الكلمه ا ولا اون تستنتجوا بلي لابسونس دو. تلقاو فيها باتو تستنتجوا بلي مالادي. تلقاو فيها ايت تستنتجوا بلي انفلاماسيون. الهيبر حاجه طالعه ستادير التركيز تاع الجلوكوز ماشي الجليسيرول الجلوكوز. باغ اكزومبل كيما تشوفوا هنايا هيبر غليسيمي ايمي قلنا هي الدم، غليس هي الجلوكوز، هيبر حاجه طالعه.
دونك هنا التركيز تاع الجلوكوز في الدم طالع. هذه هي باغ اكزومبل كيما هنا كوليستروليمي دونك هنا الدم وهنا كوليسترول، التركيز تاع الكوليسترول في الدم.